البنات، خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اخباركم؟ كدايرين وليداتكم؟ كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا؟ انا اليوم بغيت نشارك معكم واحد المقارونيه ديال اي مقارونيه بغيتو ديروها، خفيفه بزاف وسريعه التحضير، كتوجد في 10 دقائق. اللي بغى يديباني العشاء. انا بنتي طلباتني قالت لي ماما عافاك نصاوبي لينا لي بات، غندير هاد النوع ديال هاد الشعريه كما كتشوفوا، ساهله وسريعه التحضير، دغيا كتصاوب. هنايا درت هنا حكيت 3 د المطيشات و2 معالق صغار ديال الحك ديال المطيشه، هانتوما كما كتشوفوا البنات بوحدهم، وحكيت 3 الريوسه ديال الثومه. صافي كنبقى نحرك هكذا. والمقارونيه كما قلت لكم الشعريه ها هي كتسلق دابا. من بعد ما غتسلق غنخليها غنصفيها. وانتم معايا البنات، بغيت نشارك معكم انا واخا غير هاد الحاجه البسيطه بغيت نشاركها معكم. هانتوما كتشوفوا معايا البنات، هانتوما البنات دابا كيف ما كتشوفوا معايا لي بات اللي عندي ها هي تسلقات على هذا الشكل هذا، يعني كتسلق ما كتسلقش بزاف، كتسلق غير شويه ما كتعجنش. وعندي هنايا بات ديال الطون جولي، اي طون بغيتو ديرو تقدروا ديروا. وعندي هنايا البنات القليل من الفرماج الحمر كنحكو على هاد الطريقه. وكتشوفوا معايا لاصوص اللي صوبت قبيله ها هي. وعندي شويه ديال الزعتر كيف ما كتشوفوا، وعندي ستار مايونيز كيف ما كتشوفوا. واخا انا بغيت نشارك معكم واخا غير هذه شي حاجه بسيطه بزاف، المهم بغيت نشاركها معكم. كتعجب الوليدات وشي حاجه خفيفه للعشاء، اللي ما قدرش يكلف على راسو بزاف غيدير غير هذه شي حاجه خفيفه وبسيطه بزاف. وانتم معايا البنات. ودابا البنات كيف ما كتشوفوا معايا لي بات درتها في هذا الاناء هذا، في هذا المول اللي غندخل الفران. ها هو كيف ما كتشوفوا درتها هنايا، وغنضيف عليها لاصوص ديال مطيشه. هانتوما معايا البنات كنسرح هاد لي بات، كنسرح على مطيشه، كنميلونجيها مزيان، كنميلونجيها كتبان بهذا الشكل هذا. ودابا غندير الفوق واحد 4 المعالق ديال المايونيز. كيف ما كتشوفوا البنات سرحت شويه المايونيز كيف ما قلت لكم 4 المعالق ديال المايونيز، وحكيت شويه ديال الزعتر ماشي بزاف، وخليت الزعتر ها هو كيف ما كتشوفوا. دابا غندوزو للمرحله الثالثه ديال الطون. غنحل الطون ها هو كيف ما كتشوفوا، غنحلو وغنديرو من الفوق. وانتم معايا البنات، هانتوما كتشوفوا البنات دابا الشرائح ديال الطون كيف ما كتشوفوا ها هو خويت الطون. دابا غنبدا نفرتو بشويه غنفرتو على هاد لي بات. كتجي غزاله بزاف البنات. هانتوما كتشوفوا معايا كنفرتو بهاد الطريقه هذه. وسهله وبالزربه كتوجد في 10 ديال الدقائق ما كتعطلش. هانتوما كتشوفوا البنات دابا كيف ما كتشوفوا انا الطون ها هو فرتته هنايا، وحكيت موراه واحد شويه ديال الزعتر، خليت عاوتاني شويه. دابا غنحتاج القليل من الفرماج الحمر كيف ما قلت لكم قبيله، اللي بغى يدير كتر يقدر يدير كتر. انا حيت ثقال عليا درت غير هاد شويه، المهم ديبانيت به اللي عندي قديت به. كنبدا نرش هاد الفرماج احمر من الفوق. هانتوما كما كتشوفوا معايا البنات
ودابا غنعاود نحك شويه ديال الزعتر اللي بقى ليا، غنحكو مورا هاد الفرماج الاحمر. وهانتوما معايا باش ندخلها الفران ان شاء الله. ودابا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال لي باط. ها هو كيف ما كتشوفوا كتجي بحال الكغاتان، كتجي زوينه بزاف. ودابا البنات انا غندخلها الفران وانتم معايا تتشوفوا الشكل النهائي ديال لي باط بالطون والفرماج. هانتوما معايا ما كتشوفوا معايا البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال لي باط بالطون والفرماج. كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي غزاله بزاف وخفيفه، وكيف ما قلت لكم قبيله كتوجد على 10 دقائق. كتجي على شكل كغاطا، كتجي زوينه بزاف وخفيفه. وشاركتها معاكم واخا خفيفه بزاف، المهم شاركتها معاكم. وكنتمنى البنات هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتشاركوا معايا. واللي عجبو الفيديو يدير لي لايك والكومونتيرات زوينين ديالكم، لان الكومونتيرات زوينين اللي هما اللي كيشجعوني اكثر واكثر. وكنتمنى تبقاو ديما مشجعيني البنات. وبسلامه عليكم البنات، ونتلاقاو في اكله جديده وشهوه جديده ان شاء الله. بسلامه عليكم البنات.